هالقد حامل منه لميشيل عون؟ ايه اكيد. يعني عم تتمنى له الموت، في حدا بيتمنى الموت للاخر؟ يا خيي شو عليها الواحد انه اذا مات، واذا كان مسيحي هالقد بيطلع دغري على السما. بكلمه شو بتقول للبطرك اليوم؟ الله يهديه.